وإذا شوتو تاي يوم هذا عدنا راح نشتري المشتريات. هذا طلم حمرة، هذا بيوت. هذا اللي تحت لوما. هذا بليشر. ترى هذا تلمس مبلل. لأن عدسات ذهب لونهن رصاصي فاتح. راح تفتح وتلاويتون. هذا اللونين لا تريدون سويتوا فيديو بالعدسات، سووها بالتعليقات. سويت لهم فيديو خاص بالعناية بالعدسات. بصر لون الشعر. للفرج اشتريت نهارة للصبح. دي 3 قطع. واشتريت سيروم ريستار. هذا محلول عدسات. هاي فرشة دونتور. هاي سوار. شوفوا شلون حلوة يا حالة. وهذا أنا حبيت أشرح عنه. هذا عبارة عن موز يستخدم للوجه بدل الحفافة. يعني اللي تعاني من دائما تحف ويطلع حبوب وجهها مثلي أنا من أحف وجهي يظل الحبوب 3 أشهر، يعني الشعر يطلع والحب بعده ما رايح.
فهذا شفته هواي يوتيوبر يستخدمنه، شفتهم باليوتيوب وينصحن بيه، بس كنت ما مقتنعة بيه، وشفته عند اختي تستخدمه وحبيت انه اجربه، قالت لي زين وحبيت اجربه. بس هو يستخدم بدون ماي ولا صابون ولا اي شيء، هيك على الناشف يعني، وتسوين وتشك بيه. ان شاء الله اجربه واقولكم نتيجته شلونها. لا تنسون الاشتراك، لا وجرس، حفتوا